أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس أتأمرون الناس بالبر بالبر وتنسون وتنسون أنفسكم أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب تتلون الكتاب تتلون الكتاب أفلا تعقلون أفلا تعقلون أفلا تعقلون أفلا تعقلون لون لام واو بيش لون أفلا تعقلون أفلا تعقلون Kalau أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Saya